8 كانون الأول مو مجرد تاريخ، هو اليوم اللي تنفست فيه سوريا، اليوم اللي انتصر فيه الصوت على الرصاصة، اليوم اللي قالت فيه أم شهيد ما راح دمك هدر يا ابني. عزنا عزنا غاية تشرف وراية ترفرف. سنين طويلة وجع وقهر وخوف، بس وحياة الله ما في شي كسر السوري، لا السجون ولا الطائرات ولا حتى العتمة. اليوم 8/12، ايه اليوم تحرير سوريا من عصابات الأسد وشبيحته. الساعة الآن 6:18 تماما بتوقيت دمشق، سوريا من دون بشار الأسد. اليوم الحرية، يوم الكرامة، يوم رجعت الروح لبلد تعب من الصمت. الشوارع اللي كانت عم تبكي اليوم عم تبتسم، بيوت تهدمت اليوم رح ترجع تتعمر، قلوب انكسرت اليوم رجعت وقفت. سوريا اليوم مو سوريا اللي عرفناها بالألم، سوريا اليوم هي سوريا الجديدة. بداية وطن بيجمع ما بيفرق، وطن بيحس ما بيقمع، وطن بيرفع راسه ما بينحني لظالم. 8/12 هو يوم الحرية. سوريتي يا ضرب كل ثائر، يا قلعة الأحرار والحرائر. يوم منقول فيه لكل العالم نحن شعب إذا وقع نرجع منقوم، وإذا انكسر يرجع أقوى، ورح نكمل حتى نشوف سوريا بعيون أولادنا، مو اللي عشناها بسنين خوفنا. سوريا حرة غصبا عن الكل، عن كل إيد عم بتحاول تخنقها.